اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ومن شر فتنة المسيح الدجال. اے اللہ میں جہنم اور قبر کے عذاب سے، موت و حیات کے فتنے اور فتنہ مسیح الدجال کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. फिर से पढ़ें इस दुआ को। اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ومن شر فتنة المسيح الدجال. اے اللہ میں جہنم اور قبر کے عذاب سے، موت و حیات کے فتنے اور فتنہ مسیح الدجال کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب جهنم اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات
ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال फिर से पढ़े इस दुआ को।